أهلا وسهلا فيكم أعزائي المشاهدين في قناة جي اس فوروي. الدرس الأول من المرحلة الثانية لتعلم أورك جي اس. فيه راح نتعرف على مجموعة الأدوات من مجموعة الأنالايز تول. عندنا صندوق الاستخراج الإكستراكت مثلا، إنه راح يتم شرح هذه المجموعة الصناديق. عندنا أول صندوق عندنا الإكستراكت أو الاستخراج، راح يتم شرح هذه الأدوات. عندنا مثلا الأداة كليب. عندنا أداة الكليب مثلا نقدر احنا نجيب جميع الأشجار الموجودة داخل الشوارع، نحط في الانبوت داتا أو الانبوت فيتشرز طبقة الأشجار، والكليب فيتشرز اللي هي الرودز بوليجون. عندنا هاي الطبقة المخرجة. ظهر عندنا جميع الأشجار الموجودة داخل الشوارع بهاي الطريقة. عندنا طبقة الأشجار الأصلية. أما مثلا الأداة الثانية اللي هي السيلكت، مقصود في الأداة سيلكت اقتطاع عدد من الظواهر من خلال جدول البيانات. مثلا عندنا احنا طبقة الأشجار، بدنا جميع الأشجار الزيتون مثلا، فالمخرج عندنا راح يكون طبقة نقطية فقط اللي فيها أشجار زيتون. أما بالنسبة للأداة سبليت، اقتطاع عدد من الظواهر من خلال حقل داخل جدول البيانات بغطي الطبقة اللي راح يتم اقتطاعها. يعني مثلا احنا عندنا طبقة القطع بنقطعها من خلال طبقة الأحياء اللي هي السيكتور. بنختار الفيلد الخاص في القطع اللي هو اسم الحي، وهون نختار مكان الحفظ. هون بنختار مكان الحفظ من خلال جي داتابيس مثلا. نعمل اوكي. بنروح على مكان الحفظ عشان نشوف الطبقات المخرجة. نلاقي عندنا 4 طبقات. الحي الجنوبي مثلا بظهر عندنا جميع القطع اللي بهذا الحي، وكذلك باقي الأحياء. أما بالنسبة للسبليت باي اتريبيوت، اقتطاع عدد من الظواهر من خلال حقل أو أكثر. مثلا احنا عندنا طبقة الأشجار يتم تقسيمها من خلال نوع الأشجار. نختار أيضا الجي داتابيس أو الداتا سيت اللي نحفظ فيها العمل أو الشغل. نعمل أوكي. وراح يظهر عندنا عدد الطبقات بالنسبة لعدد الأشجار الموجودة. عندنا مثلا 9 أشجار، راح يطلع عندنا 9 طبقات. كل طبقة بتكون خاصة في نوع معين. نروح على مكان الحفظ بهذا الشكل. نضيف أول طبقة. أول طبقة مثلا خاصة في الزيتون،
جميع المدخلات اللي فيها بيكون زيتون. الطبقة الثانية مثلا جميع اللي فيها من أشجار السرو. الطبقة الثالثة صنوبر. بهاي الطريقة. أما بالنسبة للأداة اللي بعدها اللي هي Table Select، مشابهة لعمل الأداة Select، لكن المخرج بيكون Table وليس Shape File أو Feature Class. يعني مثلا عندنا نخرج طبقة الأحياء، نختار من خلال الاسم، اسم الحي، بدنا مثلا الحي الشرقي. اوكي، عملنا تيبل في حي واحد هو الحي الشرقي. هذا بالنسبة للصندوق الأدوات التحليل الخاص في الاكستراكت، الاستخراج. أما صندوق الأوفرلي والمقصود فيه التراكيب، عندنا أول أداة اللي هي الإريز. مثلا إحنا عندنا هذول الطبقات، عندنا مثلا طبقة غلاف لطبقة معينة، يتم استخراج المساحات الغير مطابقة من طبقة الغلاف. عندنا مثلا طبقة القطع، أو عفوا بدنا نحط طبقة البلوك ونمحي منها طبقة القطع. نعمل أوكي. طبعا المخرج راح يكون على شكل الشوارع، شي طبيعي لأنه البوليجون الحوض بغطي القطع والشوارع، والمخرج طبعا طبقة واحدة في الداتا الخاصة في الأحواض. أما بالنسبة للأداة اللي بعدها الخاصة، عندنا مثلا شجر داخل قطاع وشجر خارج القطاع، يتم حساب تقاطع هندسي بينهم ويتم إعطاء البيانات للأشجار من القطاع. يعني عندنا مثلا طبقة الأشجار، بعدين بنحط طبقة القطاع، نعمل أوكي. النتيجة عندنا جميع الأشجار لكن ضاف عليها حقول من القطاع. يعني مثلا احنا بهاي الأداة مثلا عندنا نوع الأشجار، مثلا النخيل، مثلا في عندنا في القطعة رقم 3 في عندنا شجرة نخيل مثلا لهاي القطعة. أما الأداة اللي بعدها اللي هي الانترسكت، التقاطع، وين موجود تقاطع هندسي بين طبقتين، مثلا عندنا المباني مع القطع أو خطوط بين بعض، وين في عندنا تقاطع بالنسبة للرسم أو الشكل بتم احتسابه. مثلا عندنا كتير تقاطع أو كذا تقاطع بين المباني والقطع، ندخل طبقة القطع والمباني بهاي الطريقة. طبعا نقدر احنا ايام نعمل الاوت تايب يكون لاين او بوينت، الافضل نختار انه بوينت. مثلا بظهر عندنا طبقة نقطية مكان ما في عندنا تقاطع. نروح نشوف على النقطة الأولى، في عندنا بهذا المبنى والقطع في عندنا تداخل هون بهاي الطريقة. نقطة ثانية، عندنا هذا المبنى بهاي القطعة. تمام. أما الأداة اللي بعد اللي هي السبيشال جوين، مقصود فيها إنه عمل جوين من طبقة لطبقة لنقل البيانات. يعني مثلا إحنا عندنا طبقة المباني ما في عليها أرقام القطع، وإحنا بدنا نظهر طبقة الثانية للمباني يكون فيها أرقام القطع. نقدر نعمل خلال سبيشال جوين عندنا طبقة الهدف اللي هي المباني، تعمل جوين مع البارسلز. طبعا هون الخيارات هدول الأنواع الفيلد أو الفيلدات اللي بدنا نضيفهم أو بدناش نضيفهم. نقدر نحذف فيلد معين ونضيف شيء معين.
الطبقة المخرجة اللي هي البيلدينج، طبقة مباني. أنا كنت عامل سيلكت على مبنى عشان هيك ما أخذش جميع المباني. نعيد العملية سريعا. طبقة البيلدينج، يظهر عندنا جميع المباني مع التيبل اللي أخذناه من القطع. هاي أرقام القطع. مثلا القطعة رقم 1 في عندنا مبنيين بالقطعة رقم 1 بهاي الطريقة. قطعة رقم 2 فيها مبنى 1. أما بالنسبة للأداة التالية مقصود فيها يعني الفروقات بين الطبقتين. يعني عندنا مثلا طبقة حوض مع القطع لإخراج الفرق من مساحة الحوض غير موجود في القطع. ممكن تكون إنها شبيهة بالأداة الإريز لكن تختلف عنها. مثلا عندنا اختار طبقة البلوك مع طبقة البارسلز. الاختلاف ممكن يكون من خلال الجدول التيبل. هاي الطبقة المخرجة طبقة 1 لجميع الشوارع بهاي الطريقة. وهذول الفيلدز الموجودات عندنا. أما بالنسبة لليونيون الاتحاد، يعني احنا مثلا نقدر نضيف مثلا القطع مع الشوارع بيظهروا عندنا، يعملوهم اتحاد. الأداة بتعملهم اتحاد مع بعض، قطع مع الشوارع. بيظهر عندنا نفس عدد القطع زائد طبقة 1 للشوارع. هي الشوارع والقطع بنفس الطبقة. طبعا الداتا بتكون مشتركة بين الطبقتين. أما بالنسبة لآخر أداة لحساب تقاطع هندسي بين طبقتين بين القطع مثلا والشوارع، ممكن أنها تكون أفضل من اليونيون من خلال عندنا مثلا نختار البارسلز مع الشوارع. تظهر عندنا هاي الطبقة. عندنا مثلا الشوارع بهذا الشكل مقطعة بالإضافة للقطع. في نهاية الدرس الأول من المرحلة الثانية لتعلم ArcGIS تم شرح الأدوات الإكستراكت والأوفرلي. إن شاء الله في الدرس الثاني راح يتم شرح صندوق البروكسيميتي والإحصائيات. لا تنسى تعمل سبسكرايب لمتابعة القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، ولايك وشير الفيديو لتفيد أي شخص حابب يتعلم على ArcGIS. رابط القناة على الفيسبوك بأسفل المقطع تجدوه. وشكرا للمشاهدة والسلام عليكم.